السلام عليكم. من مركز جراحات الشخير، وبفضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده معانا الاستاذ اشرف. الحقيقه 43 سنه، سن صغير جدا، ومع هذا شخير وخنقه ومش عايز اقول زوجته يعني جابته او هو اللي جه عشان يعمل عمليه عشان يريحها. نعرف بقى القصه والحكايه. نعم. ازيك يا استاذ اشرف؟ الله يبارك فيك يا دكتور. احنا عملنا الحلقه عندك كان بايظ. اي نعم. اي نعم، انت عارف. ايوه بالظبط. قول لي يعني بايظ ازاي؟ انا والله يا دكتور كم سنه تعبان؟ انا حوالي من فتره كبيره الصراحه. كم سنه؟ مش هتذكر بالظبط 10 سنين، يعني حاجه زي كده اهوت. بس طبعا باخد ادويه، فجت الفتره الاخيره ديت فعلا خالص كنت يعني ايه؟ يعني ايه بقى تعبت؟ يعني ايه؟ خلاص انقطاع النفس ده استمر معايا. فعملت عمليه لحميه وعملت الغضاريف طبعا سنه تقريبا. كويس. قالوا لي لازم في عمليه سقف الزور في الحلق بالظبط كده. لازم تعمل العمليه ديت. طبعا عملت سيرش ودورت، فلقيت طبعا اسم حضرتك موجود في كل مكان على الفيس. انا يهمني انت كنت تعبان ازاي؟ انقطاع نفس مفيش. كان مضايقك انت وانت عامل لك مشكله ولا عامل للمدام؟ اكيد الاثنين. احكي لي، قولي لي. انقطاع النفس ده على طول طبعا كان موجود معاه، وهو نايم سايق ماشي، وطبعا كنت خايف عليه؟ طبعا. ازاي؟ طبعا كان بيوصل لدرجه ايه؟ طبعا اصل هو بيبقى نايم ومخنوق، يعني ما يبقاش داري قوي، لكن انت اللي تبقي شايفاه بعينيكي. هو بيصحى بقى مفيش نفس اصلا خالص، مش عارفين بقى بعد كده يقدر ياخد نفس ولا لا، هو كده خلاص ولا ايه. كم سنه بقى في الفتره الاخرانيه ابتدى يتعب جامد؟ يمكن سنتين مثلا كده. يوميا؟ ده على طول الانقطاع بتاعه. الخنقه يوميا؟ وصلت لدرجه ايه؟ ان انت خفتي مثلا ان هو يجرى له حاجه؟ خفنا طبعا عليه، لان كل يوم خنقه، وهو طبعا رايح شغل ونايم، احنا مش عارفين طبعا. هو كان بيسافر فبيقعد لوحده فترات. طبعا قلقنا عليه جامد طبعا. كنت بتسوق؟ بتنام انت وانت سايق؟ لا، بيجي لي بتخدر، المكان ده كله بيتخدر وحاسس ان هفقد الوعي. للدرجه دي؟ اي نعم. في اخر سنتين؟ تقريبا في اخر السنه ونص تقريبا بالظبط. بحس ان انا خلاص يعني جسمي بيتخدر وبفقد الوعي، فبركن السياره على جنب وبحاول بقى اشرب ميه بارده، ببلع اي حاجه كده. بالظبط. بالظبط. احنا عملنا العمليه من امتى؟ الثلاثه اللي فات. من اسبوع تقريبا. اي نعم. النهارده 3 قول لي الدنيا عامله ايه؟ لا انا حسيت يعني امبارح بالليل بالذات لما جيت نمت، يعني الاسبوع اللي فات دوت كان فيه تعب كويس، لكن امبارح لما نمت يعني صحيت مرتاح، ما حسيتش. ما كنتش بتصحى قبل كده مرتاح؟ لا، يعني بصحى على طول مخنوق ومفيش نفس، ويعني انقطاع برضه كان موجود، في حاجات كتير كانت بتحصل لي. لا النهارده حسيت ان انا هبدا انام. بدايه نمت؟ نمت اول مره. اول مره تنام؟ اول مره احس ان انا ارتحت في النوم. من كام سنه؟ يعني تقريبا من سنه ونص او سنتين تقريبا. اي نعم. انت شفتيه النهارده وهو نايم؟ طبعا. اخباره ايه بقى الاسبوع ده؟ سيبك من اول يومين مثلا او 3 ايام، قولي لي اخر 3 4 ايام. يعني ده احنا بقى لنا اسبوع بالظبط، مش هقول لك احنا بقى لنا شهر شهرين وبقى حاجه. يعني ما كانش في خنقه خالص نهائي، يعني مفيش خنقه نهائي، مفيش خالص، ولا هو نايم ولا هو صاحي. ممتاز جدا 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 جدا. طبعا الشغل مفيش طبعا تاني. كويس. الحمد لله ارتاح كتير عن الاول. انبسطتي يعني ان هو بقى كده؟ طبعا. حسيت ان الدنيا الحمد لله. حاجه بتضحك عليا. لازم تضحك طبعا. ايوه طبعا مبسوط. انت متخيل انت كنت بتموت؟ الحمد لله الحمد لله. اي نعم. يعني وفي سبحان الله، يعني حد برضك امبارح ولا اول امبارح كان عندي سالني ايه العمليه اللي انت عملتها، وضحت له. يعني حد من اسوان يقرب لي، فهيجي يراجع حضرتك برضه. ينورني طبعا. نعم. ينورني. لان هم شايفين طبعا يعني بصراحه الفرق بين الاول. الفرق. نعم. العمليه طبعا شلنا اللوز، عملنا تجميل لسقف الحلق. الحقيقه سقف الحلق عنده كان مترهل لدرجه يعني بنسميها الدرجه الرابعه، اللي هي اعلى درجه في الترهلات بتاعه سقف الحلق واللهاب، لدرجه ان احنا عملنا زي ما بنقول كده يعني موديفيكيشن، او عملنا حاجه في سقف الحلق عشان نشده درجتين او 3 درجات زياده من كتر الترهل اللي كان عنده. الانف الحمد لله كويسه، ما عملناش حاجه في الانف خالص، لكن المشكله كلها يعني انا عايز اقول ان بس سقف الحلق لوحده بالتضخمات اللي فيه بالترهلات اللي فيه تعمل الخنقه وتعمل الشخير وتعمل كل حاجه. استاذ اشرف الحمد لله على سلامتك. شكرا لك. عايز تقول ايه في جمله واحده؟ جزاك الله خير. جزانا واياكم. الله يبارك فيك. مبسوط باللي انت وصلت له؟ اكيد طبعا اكيد. المدام الله يجزاك خير. الحمد لله. ناس اسوان زي ما بيقولوا كده من اطيب الناس اللي الواحد تعامل معاهم من اسوان طبعا، مش كده؟ في حياته
فيعني بيبقى الواحد بيعمل ليهم العمليه كده وهو مستبشر خير، اللهم وهو مطمئن ان شاء الله يعني الامور هتبقى احسن إن شاء مما الله. الواحد يتوقع يعني. ان شاء الله. وزي ما نقول دايما ده فضل من ربنا علينا وعلى الحمد المكان لله. بتاعنا. والحمد لله على سلامتك. الله الحمد لله يسلمك. على سلامه جزاك الله المدام خير. طبعا قبليك عشان تبقى عارف بس يعني. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم تحياتي آمين. ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. شكرا يا دكتور.